البنات، ولاد عمي، بنات عمي. المهم غادي نصايب معكم واحد الشليضه. المهم هاهي غنصاوب شليضه للغديوه، غادي نتغداو وغادي نخرجوا كيف قلت لكم البليصه ديال الحلويات، ونوريكم الاثمنه ديال الحلويات والعافية شاعله والنار شاعل في الحلويات ديال تركيا. ما تقدريش تشريهم وما بقى حتى شي واحد كيشري من عندهم، والمحلات ولاو خاويين كيصفروا. عرفتي شنو هي كيصفروا؟ كيصفروا، ما كاين حتى واحد كيشري. كاين غير 12000، 8000. ارخص حلوة عندهم 400 درهم، ارخص حلوة 400 درهم، 8000 ريال مغربية، 400 درهم. ما تبقي النار نار نار نار، العافية شاعله. كانوا شحال هادي كيجيو الناس ويديو الحلوة معاهم. انا اصلا كنت كندي معايا الحلوة من هنا للمغرب، فانيد، وداك الفانيد ديال الشكلاط خديته لقيتو عامرة زبدة، بويطه صغيرة دايرة 170 درهم، 170 درهم، حالته حاله. المهم غنصاوب هاد الشطيطه اللي كتعجبني، الشلاضه الخضراء، ها معدنوس، مويطيشه، خيزو، بصيله والخس. خديت واحد الراس ديال الخس البارح كبير، راني دابا نوريه لكم. دابا راني صورت في السوق، ان شاء الله دابا نلوحو لكم في الفيديو. درت طنجره طيب، ها هي هنا فيها الدجاج والبطاطا. نتغداو ان شاء الله ونخرجوا ندورو دويره في السوق ديال الحلويات. كيف قلت لكم راه العافية شاعله، راه الحلوة غالية والفانيد غالي. اللي بغى الحلوة ياخذها من بلادو، من بلادو حسن ليه. اما هنا بلا ما يحتاج ياخذها ويخسر فلوسو هنايا. عرفتي راه اللي بغى يذوق وصافي. كتذوقي واحد الذوقه شوية، ذوقي جوج حبات بحال هكا، كيقول لك 170 درهم، 100، جوج حبات. مالنا ياك ما كاين باس، الله يا ودي. بلادنا بلاد الحلاوي وبلاد العجب وبلاد ما شاء الله، كاع الحاجة اللي بغيتيها تلقايها فيها. شو البنات، هذه فيها الفانيد، هذه فيها الفانيد. شتي الشكلاط، حتى هذه راه فيها الشكلاط، هاي حتى هي فيها الشكلاط، هذه حتى هي فيها الشكلاط، فيها الفانيد هذه. وعاد كاين هادو، شي كاين هادو ما شاء الله تبارك الرحمن. هادو الحلويات ديالهم، ها كاين هذا، كاين هادي، كاين هادي. صراحة أنا هادي ذقتها، هادي مكلة. نقول لكم الحاجة اللي كلت، هادي كلتها، هادي بالرمان. وكاينين هادو، كاين هاد العشيش، هادي الحلويات ديالهم هما هادو اللي بغا يديهم هديه، ولكن راه غاليين. هادي كاين هادي، كاين هادو واعرين، هادو 400. عرفتي شحال؟ 420 درهم، 8000 ريال اخوتي، 8000 ريال، 400 ليرة. كاينين هادو، كاين هادو، كاينين هادو. شوفوا هذا شحال عندنا حنايا، هذا عندنا حنايا في المغرب كتاخذ بحال هادي 30 درهم، هما راه عندهم 100. عندهم 148 درهم ليره، 148 ليره. بزاف بزاف، واه بزاف. العافية شاعله. او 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 ولاد عمي، بنات عمي، اش هادشي غالي؟ كاين هاد الفانيد هذا، وكاين هذا حتى هو دايرين ليه 190 ليره، 190. واو واو واو، شحال غالي. 100، هذا هو 110، هذا 110. بزاف. وهذاك حتى هو 100. هذه مخلطه 700. شوف شوف، هذا 720. كم؟ 720 ليرة. 70. ليش؟ هاي 70. 72 ليرة، يعني هذه 72 ليرة. إلا كانت هذه 72 ليرة راه على الأقل ثمن مناسب. 550. شو دايرين هنايا؟ ضاربين ودايرين هنايا 500. والله ما فهمتش هاد الحساب اللي دايرين هما كيفاش دايرين ليه. هادو ها 164، 164 فيها غير هادو صغيرونين، ها صغار. كاين هادو، شتي ها الثمن ديالهم، هاهي 132، 132. المهم انا نقولوا 132 ليرة، يعني 132 درهم. او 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 او، فين غاديين هاد الناس هادو؟ فين غاديين هاد الناس؟ الشكلاط كاين هذا، كاين هذا، انا فايته واخده منه، فايته واخده من هذا، هذا تا هو فايته واخده منه. هاي الحلويات كاينين، هادي كاينه، هذا كاينه، هذا كاينين هادو. كاين هادو سميتو لسان الطير، واعر هذا. خوتي الغلاق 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 الغلاق، العافية شاعله ويلي بزاف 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 بزاف. فوينيدات دايرين اليوم 100 درهم، كيقول لك حكا راه شي حاجة زوينة، كيقول لك هما راه شي حاجة زوينة. هذا ما عرفتش شحال دايرين اليوم، هذا 134. واو واو واو. كاين هادو المهم كاينين هادي فيها 3، شنو فيها ما نعرف. هذا داير كانت ب146، دابا 134. الثمن ديالهم هادو شحال؟ 40 ليرة. هادو 40 ليرة، هادو 40 ليرة، هادو حتى هما 40 ليرة. لا هادو حتى هما 40، الثمن مختلف. هذا هادو لا، هادو 100. Yaşarayarak bilgi alabilirsiniz. Türkiye Cumhuriyeti Ticaret Bakanlığı tüketicinin korunması ve piyasa gözetimi المهم درت لكم دوره في المحل ديال الحلويات غير باش تعرفوا الحلويات ديالهم شحال دايرة. خوتي راه ما كاينش حاجة عندهم رخيصة، راه الكيلو 10000 والفوق، الكيلو 10000 ريال والفوق. هادشي هذا عندهم 10000 ريال والفوق، يعني المهم 600 درهم ديالهم هما، 12000 ريال ديالهم هما. بحال هادي ها هي. 140 درهم هاد البويطه هادي. شنو فيها؟ ما عرفت فيها هادو، ما عرفت كاع حتى شنو فيها. المهم كاين اللي عنده بالفستق، كاين اللي بال pistache، كاين اللي واك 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 الحق. اما هاد القراعي ديال الفانيد دايرين 125، 125 هاد القراعي ديال الفانيد. هما ياك ما كاين باس. او هاد الناس ما عرفت فين غادي بهاد الغلا هذا. داك العام خديت 100 درهم تبارك الله فيها بزاف ديال الحوايج من هادشي. دابا لا، دابا العافية شاعله. هذا ما عرفت شحال، هذا 90. ها هي الثمن ديال هذه. شوفوا هذه، ها الثمن ديالها 138، 138. هذه 200، هذه 200، هذه 210. هلا كانت في الاول 210، دابا 150 يمكن. المهم كيبدلوا الارقام، كيخربقوني انا في دماغي. 1050. 1000 البنات، هذه 1000 ماشي 100، 1000 درهم. هذه 1000 درهم، 20,000 ريال، 1000 ليرة، 1000 ليرة. ماشي انا نعطيكم غير مقارنة بالمغرب، اما هي راه الفلوس عندنا مختلفة على فلوسهم، حيت حنا الدرهم عندنا طالعه على الليرة. فهمتوا كيفاش؟ كاينه هذه حتى هي 8400. واو واو واو. كاينين هادو ها هو الثاني، جيت عند الثاني نشوفوا شحال الثمن ديالو. كم ليرة؟ 320. شوفوا البنات 320 درهم اخواتي، اللي بغى ياكل حلوة 320 درهم. ها يا حنيناتي، ها يا الكبيدات. واحد مدابز غير مع البطاطا والخبز والدجاج. ها هما الحلوة كتبان عنده زوينة، راه كتبان زوينة. شو هذا؟ 400. اجي مو هذا هو اللي كنا كنشتريو من عنده الحلويات زمان. لا لسه الامام. المهم انتم ضربت لكم دوره في الحلويات، شوفوا التستيفه والنظام، ولكن التستيفه ديال الفلوس والتستيفه ديال الحلوة، تستيفه ديال الفلوس خوتي. ما هذا ما غاديش نشتريو من عنده، غير ضربنا فيه دوره ومشينا في حالاتنا. هذا هو المحل اللي درت لكم فيه دوره على الحلويات، اللي ضربت فيه دوره اخواتي. ياك واك ولاد عمي بنات عمي، وعباد الله شحال غالي هادشي، وشحال غالي اخوتي. وي وو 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 بزاف بزاف. او ياك ما كاين باس. اللي بغى يشري الحلوة، اللي بغى ياكل الحلوة خاصو واحد 12,000 ريال، واحد 600 درهم، خدمة ديال اسبوع باش تاكل شوية الفانيد وشوية ديال الشوكولاط، خدمة ديال اسبوع. عجبتني هاد الكسوة هادي اللي موالفه كنشري من عنده هو هذا، كان كيدير الثمن شوية مناسب، دابا الله اعلم. عنده التمار، عنده كلشي، جميع الحلويات عنده. بحال عندنا حنا هادي راه رخيصة شوية، هما راه مغلينا دايرين لها 200 درهم. ما فيش هذه العلبة الحديدية. هذا احسن حاجة مشان تغليف طيران. ناخذ شويش من هون. هي علبة جميلة هذه. كم ليرة هذا؟ علبة جميلة 120. ها؟ وين موجودة؟ كم؟ 400. في حد يتكلم عربي هون؟ والله يتكلموا عربي بصح ما نعرفوش. هو This is global يعني، يتكلموا global. عربي، هذا يتكلم عربي الثاني هذا. يتكلم. يتكلم. اوكي، شكرا، مرحبا بكم. انتم من الجزائر؟ الجزائر. الله يبارك تشرفت فيك. بكم. الله يسلمك، الله يبارك اي فيك. والله تشرفت الله بكم. يسلمك، الله يبارك فيك. انا اختكم من المغرب. الله يسلمك، الله يبارك. والله مرحبا واهلا. هذا 120، هذه الفوقاني شحال يحسب فيها؟ تعطيني شويش من هون، شويش من هون. شو علب؟ انت كم دول كم؟ 160 ولا كيف؟ 100. 160. 160. انا دائما اشتري من عندكم، دائما دائما انا. يعني هاي اربع علب 480. شوفوا البنات، انا جيت ناخذ من عندهم. تسمع ليا، غدير لي شوية من هون. اوكي، كم جرام يعني؟ كيلو، نص كيلو هذا؟ خلطه خلطه. اوكي، هذا مشكل. وين؟ تفضل، هذا مشكل. هذا كم هذا؟ 80 ليرة. ها؟ 80 ليرة نص كيلو. 80، تمام. اوكي، واحدة؟ ها. هذا واحد. لا، حنوديه. البنات، بالنسبة للمكسرات عندنا حنا في البلاد عندنا رخص منهم، رخص منهم. بالنسبة لهذا الفانيد هذا احنا في المغرب موجود، موجود هذا في المغرب ورخيص، رخيص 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 بزاف، ثمن مناسب في المغرب. بالنسبة للفانيد هذا ديال الشكلاط عندهم غالي، خلطه فيها رابعه دايرة 170 درهم. وكاينين هادو، شتي هاد الثمن ديالهم الفوق، ها هو ثلاثة الباكيات ب 300 درهم، 320 درهم. شتي هو زوين ولكن الغلا كاين، الغلا موجود. هذا 90 ليرة. هذاك الحلقوم 90 ليرة. المهم غير ضربت لكم دوره في البلاصة ديال الحلويات باش تعرفوا الثمن ديالها. خديت منها واحد نص كيلو ورابعه، بحال كيلو لاروب ديال الحلوى من هنايا. كاين اخوتي، اش غنقول لكم، الانسان اللي بغى يذوق وصافي. اخر ولكن ما عرفتش شحال داير. ها هو حتى هو ما عرفتش شحال داير. ها هو الثمن. كتاخذ هادو، شوفي هادو اللي بغى يديهم cadeau ديالهم هما، ها هما هاهم المعيلقات الكويسات اللي بغى يديهم cadeau. ولكن راه العافية شاعله، اش من cadeau، راه نار نار والله الا نار نار. كاين الحلقوم، الحلقوم راه هو هذاك الحلقوم، شتي هو هذاك الحلقوم داير 500 درهم الكيلو، داير 10,000 ريال. هذه شحال؟ هذه 70. اول مرة نشوف شي حاجة شوية ثمنها مناسب، 70 هذه. جينا البنات خدينا الحلوى وخدينا هاد la vanille، هذا عندهم زوين بزاف. خرجنا شدينا الطاكسي، خدينا هاد الحلوى هادي، خدينا هاد la vanille هذا ناكلوه ان شاء الله، وديك الساعة نشوف شنو غنديرو.